على وقفتك اختي حسنيه، الا ما تمدي ليا واحد الكاس ديال الماء الله يستر عليك. واخا يا خويا ابو شعيب، واش بغيتيه بارد من الثلاجة ولا غير عادي من الروبيني؟ اودي غير جيبي ليا الماء نشرب، كيما جبتيه سخون ولا بارد، كلشي من يديك راه زين. احا مال هذا كيهضر معايا هاد الهضرة؟ ما موالفاش ليه. وتبارك الله على السي بوشعيب، اواش بدلتي سميتك ولا ما بقيتيش بوشعيب؟ وشكون هاد الزينة الغزالة اللي كتسخر فيها وقلتي ليها كلشي من يدك زين؟ اواش مرات عبد الواحد؟ وفوقاش تجوج كاع ما في خباري، اولا تجوجو كاع ما دار العرس. اوف عباد الله على هاد المرة شحال فيها ديال الاسئلة، ولا اني هاد الشي كامل من الوالدة. هادي ماشي شاي مرت عبد الواحد، وكنتزوج عبد الواحد وكراكي سقتي الخبار. هادي غير بنت الجيران، مرة مرة كتجي عند الوالدة كتعاونها في شي حاجة. اييه سيدي، بنت الجيران قلتي ليا، انا يصحاب ليا مرت عبد الواحد وحق سيدي ربي. دخلنا لقينا المراة بحال اللي كاينه في دارها، مطيبه ومجفه ومقنعه لك، وانت كتهضر معاها وكتقول ليها جيبي ليا الماء وكلشي من يدك زين. تبارك الله تبارك الله. ايوا تربيه هادي كيخليوها دارهم تجي عند الجيران عادي، والراجل كاين في الدار بلا حيا بلا ريا. اسمعيني يا الضاويه، راني ما قديت لك، راه الراس ضاري ما فيا ما يتعصب، راني باقي كنشرب الدواء. واش سمعتيني ولا؟ ايوا مزيان تبارك الله، اتبعتيني عاوتاني بالصدقة ديالك حتى لهنا. راني قلتها للوالده برا، قلت لها غادي تمشي عاوتاني غير تلحق للدار غادي تلزق فيا. ايوا سدي عليا داك الفم. الوالدة ايا الله يخلص نمشيو. الا بقيت جالس هنا حدا الضاويه غادي تعصبني وغادي ندير فيها شي كارثة. اللهم احسن ليا نخرج. حشومه عليك يا لاله، وعيب عليك تقولي عليا بحال هاد الهضرة، تقولي عليا ما مربياش. بالعكس انا والديا رباوني مزيان، وعبد الواحد راه جارنا قديم وكيعرفنا مزيان وكيعرف دارنا. امي زهره راها عزيزه علينا، داكشي علاش ما كتصيفطني عندها باش نعاونها، ما عنديش شي نيه خايبة. وتبارك الله لاله، اواش قراناتك هما اللي يعلموني الاداب وشنو هو العيب؟ ايوا وكان كنتي ما بغيتينيش نقول لك هاد الهضرة وتسمعيها مني، اش جاية كديري في دار الناس؟ ها الراجل غير هو وامه، وانتيا داخله خارجه عليهم كتجفي وكطيبي ليهم، علاش كتقلبي؟ واش انتي هاد الراجل اللي كنقول لك كلشي من يدك زين وراه راجلي وعندي معاه الولاد؟ اواش سمعتيني؟ قالت لك ماشي نيتها خايبة. اسيري يا وضحكي على شي حد، انت كتقلبي تخطفي الرجال من عيالاتهم. اواش سمعتيني؟ او والله كنوض لك غير نتفتك نوريك. الجلالي يا سمو بغاتك اوليدي، يا شتها عيطت لك، ياك ما تزاد على عتبان الحال. يا سير عندها يا وليدي يعطيك الستر، يا قول لها ندخلوا عنده نشوفوها دقيقة ونخرجوا. وما نقدروش يا الوالدة ندخلوا عنده، وراه السيدة قالت لي ممنوع ما حدو في الكومة، وعثمان راه في الغيبوبه يا الوالدة، وراه كاع مسكين ما حس بالدنيا وما كيهضر ما كيتكلم، وغير دعي معاها الوالدة الله يعطيك الستر. وعرفتي لا نقز وليدي هادي، وراه غادي نمشي للدوار وغادي ندير صداقه كبيرة، والوالدة راه باقي في الخطر وراه بين الحياة والموت. قال لك الخطر باقي ما تحيد عليه، ما حدهم مسكين ما داروا ليه ديك العملية ووقفوا ليه هذاك النزيف. الجلالي واش غادي نتسناك حتى تطلب مني عاد ندعي مع وليدي؟ يا وليدي منين سمعت الخبر وانا كندعي يا ربي لا ما تحفظو وتنجيه. يا فين كان مخبي لك هادشي يا وليدي يا عثمان؟ بلاتي بلاتي يا الوالدة، راه التليفون كيصوني. كتبان ليا هاد النمرة ماشي غريبة عليا، بحال النمرة ديال امي زهره. ايوا رد عليها يا شيلالي الا كانت امك زهره. يا قول لها يا وليدي المصيبة اللي نزلت علينا، يا قول لها شنو وقع لوليدي عثمان. الو، هادي انت يا امي زهره. والله الا قلتها للوالده، قلت لها هاد النمرة واقيلا ديال امي زهره هي اللي كتصوني عليا. الو، اييه وليدي اييه، يا امك زهره هادي. يا قول لي يا الجلالي، يا كيبقى الطفل وليدي؟ ايوا ما يكون عنده باس، ياك ما مضرور بزاف. يا بغيت نسولك يا وليدي يا الجلالي، يا هنا سبيطار داو زعما بغيت نجي عندكم. ايوا شنو غادي نقول لك امي زهره؟ ها هو وليدي عثمان في يد الله، وهذا مكتب سيدي ربي ما عندنا ما نديرو، وغير دعي مع وليدك امي زهره، وراه محتاج للدعوة ديالك في هاد اللحظة. مازال وليدي في بيت الخطر، قالك خاصهم يديروا ليه واحد العملية. ايوا ها حنا كنتسناو. اشوفي الا بغيتي تجي راهم جابوه للسبيطار ديال الحسن الثاني الكبير. ربي لا ما تشافي خويا عثمان وما توقع ليه والو. بابا غادي يقتلني. فين غادي نمشي دابا؟ فين؟ رحمه ياش كديري في هاد الجرده بوحدك؟ وعلاش كتبكي؟ مالك ياك لاباس؟ ياك ما تعرض لك شي حد وضربك؟ اواش تعدى عليك شي حد ولا؟ ولا يا خويا يا سعيد، راه ما تعدى عليا حتى شي حد، راه جيت لهاد الجرده بوحدي. هاتو كنشوف شنو وقع ليا، راه مصيبة وقعت ليا. عرفتي دابا ماما وبابا ما كانوش في الدار، وسخرت خويا عثمان الحانوت وضرباتو اللوطو وهزوه في l'ambulance. منين جاو عندي الجيران كيدقوا عليا تلفت، منين قالوها ليا وفاش سمعت الخبر تصدمت، ونسيت البوطه شاعله في الكوزينة ونط العافية تحرق كلشي. وانا نهرب هنايا، خفت من بابا الا ساق الخبر غادي يقتلني. صافي يا رحمه بلا ما تبقاي دابا تبكي، اللي عط الله عطاه، وخوك راه في السبيطار خصك تدعي معاه باش ما توقع ليه حتى حاجة. ياك ما يسحب لك الا هربتي هذاك هو الحل. يلا نوضي اسحي دموعك ويلاه معايا، خلينا نمشيو لداركم نشوفوا واش جاو البومبيه وطفاو العافية ولا لا، وديك الساعة غادي نتصلوا بالاب ديالك وغادي تمشي معايا للدار. يلا نوضي.